السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الفيديو رقم 5 في l'électricité 2 l'électromagnétisme dans le vide. Donc d'abord غنشوفوا واحد l'application ديال la théorème de Biot-Savart ولا la loi de Biot-Savart. Donc la première application هي le champ magnétique créé par un fil infini. Donc عندنا واحد le fil infini قال لك calculer le champ magnétique dans un point نسميوه مثلا A qui est à une distance A من le fil. Donc شنو غادي نديرو غنطبقو la théorème de Biot-Savart. Donc la théorème de Biot-Savart شنو تقول لنا كتكون شنو كنديرو بعدا كاين اول حاجه كناخدو واحد ليليمون من ليليمون de longueur. Donc من هاد لو لين مادام هاد لو لين جانا في او y l'axe او y donc l'élément de longueur كنسميوه dy. Donc وكنحدو le champ magnétique créé par cet élément de longueur في le point A. Après كنintégrer le champ magnétique créé par cet élément de longueur باش نلقى le champ magnétique créé par le fil كامل. Voilà. Donc le champ magnétique créé par cet élément de longueur d2p qui s'est mis 0 sur 4pi I fois dy vectoriel UR هي الفيكتور unitaire واللي كتكون دائما من يعني من هاد لو بوين هادي من ليليمون دو لونغور فين باغي نكالكولي لو شون ماغنيتيك sur r au carré à la distance ما بين هاد ليليمون دو لونغور و لو بوين فين باغي نكالكولي لو شون ماغنيتيك. دونك كتلاحظوا ان ليكسبرسيون راه نفسها ليكسبرسيون اللي قلت لكم ديال لو لوا دو Biot-Savart في لوكا ديال اون ديستريبيسيون لينيير، غير بدلنا دي ديال ال جوست اون نوتاسيون بدلنا دي ديال ال بدي ديال ايكغيك. علاش؟ لان يمكن نخليو دي ديال ال ولا بغيتو، المهم دي ديال ايكغيك. علاش؟ لان هاد لو لين جا في لاكس او ايكغيك قال درنا دي ديال ايكغيك ان ليمون دو لونغور دي ديال ايكغيك. دونك لا بروميير دي شوز نحدو لا ديريكسيون ديال هاد لو شون. دونك مادام دونك عندنا لو كورون قال لك لو كورون طالع بحال هكا. دونك مادام عندنا لو كورون طالع بحال هكا نستخدموا يعني لا بروميير ديك اما تيقولوا لها لا تيوريم دو ولا لو ريغل دو تير بوشون ولا لا بروميير ريغل دو لا مان droite. La première règle de la main droite درت لكم في الفيديو اللي فات. دونك كتحط صبعك الكبير في لا ديريكسيون ديال لو كورون والصبع ديالك كيأشروا ولا كيديو لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك. دونك في هاد لو كا غيكون عندنا لو شون ماغنيتيك كيدير بحال هكا تيدور بحال هكايا، يعني ان في هاد لو بوين هادي لو شون ماغنيتيك داخل يعني تيدخل في الطابلو، سيتادير كنديرو كروه تدخل في الطابلو كنديرو كروه كان تيخرج من الطابلو نديرو النقطه بوين. دونك دي دو بي دابا حددنا لا ديريكسيون، دابا نحددو جوست لو موديل. دابا بقى لنا غير الموديل. دونك دي دو بي كيساوي مي 0 sur 4 بي. دونك اي دي ايكغيك دي ايكغيك يعني اي دي ايكغيك سينوس الفا سور ار او كاري. دونك نديرو البرودوي فيكتوريال ديال هاد لابارتي هو دي ايكغيك الموديل ديال دي ايكغيك هو دي ايكغيك مضروب في الموديل ديال يو ار هو 1 مضروب في السينوس ديال لونغل اونتر دي ايكغيك و يو ار من الشكل لونغل اونتر دي ايكغيك هذا هو دي ايكغيك لونغل اونتر دي ايكغيك و يو ار هي الفا. دونك سينوس الفا سور ار او كاري. دونك كيف كتلاحظوا من هذا الشكل سينوس الفا شنو كتساوي؟ سينوس الفا كتساوي يعني المقابل على المحادي هي ا مقسومة على ار. وكوسينوس تاتا شنو كتساوي؟ كوسينوس تاتا شنو كتساوي؟ كتساوي المحادي نكتبوها. دونك سينوس الفا كتساوي المقابل على المحادي اللي هي ا سور ار. وكوسينوس تاتا شنو كتساوي؟ كتساوي المحادي على الوتر اللي هي ا سور ار. كيف كتلاحظوا ان سينوس الفا وكوسينوس تاتا متساويين، يعني يمكننا نعوض سينوس الفا بكوسينوس تاتا. دونك هادشي اللي درنا هنايا عوضنا سينوس الفا بكوسينوس تاتا. دونك كيف كتلاحظوا في هاد ليكسبرسيون هادي عندنا جوج ديال لي فاريابل، عندنا دي ايكغيك فاريابل كيتغير وعندنا كوسينوس تاتا لونغل، هاد لونغل كتغير. فوالا
دونك دائما فاش نوصلوا لهذا المستوى هذا كنحاولوا اننا نكتبوا هاد ليكسبرسيون هذه بدلالات فاريابل واحد. يعني سوا هاد ليكسبرسيون كامله تكون فيها غير ايكغيك، سوا هاد ليكسبرسيون كامله تكون فيها غير تيتا، باسكو ايكغيك و تيتا هما لي فاريابل، يعني خاص يكون عندنا فاريابل واحد. دونك يعني سوا نخدموا بايكغيك سوا نخدموا بكوسيني بتيتا اللي بغيتو. دونك الا خدمنا بايكغيك ان بتي بو صعيبه، ولكن غتخرجنا، ولكن صعيبه شويه. فهاد ليكزومبل هذا نخدموه بتيتا ان شاء الله. دونك كنحاولوا هاد ليكسبرسيون كامله نخليو فيها غير تيتا. دونك كيف كتلاحظوا هنا هاد الشكل عندنا طونجون تيتا شنو كتساوي؟ طونجون تيتا هادي تيتا شنو هادي تيتا. دونك طونجون تيتا شنو تساوي؟ كيساوي المقابل اللي هو إيكغيك، يعني هو من لوريجين ليليمون ديال لا لونغور سميناه إيكغيك. المقابل دونك طونجون تيتا شنو كتساوي؟ المقابل على المحاذي اللي هي إيكغيك على أ، هادي الأولى. دونك غادي نديريفيو هادي. دونك الديريفي ديال طونجون تيتا شنو هو 1 سور كوسينوس تيتا. دونك ما تنساوش دي تيتا، نديرو دي تيتا سور كوسينوس تيتا او كاري. الديريفي ديال هاد نديريفيو هاد لا بارتي بارابور ا ايكغيك، باسكو ايكغيك هو لي فاريابل. دونك الديريفي ديال ايكغيك هو 1، دونك غتعطينا دي ايكغيك سور ا. دونك ما تنساوش دي ايكغيك وما تنساوش دي تيتا حيت مهمين. فوالا علاش درنا هادي؟ باش نحددو دي ايكغيك اللي عندنا هنايا بدلالة دي تيتا. هادشي علاش ديريفينا. دونك ديريفينا باش نحددو دي ايكغيك بدلالة دي تيتا. دونك هنايا دي ايكغيك شنو كتساوي ا دي تيتا سور كوسينوس تيتا او كاري. دونك غيبقى ليا ار او كاري حتى هو فاريابل، حتى ار او كاري فاريابل. دونك من الشكل شنو كتساوي؟ يعني لا تيوريم دو بيتاغور ار او كاري شنو كتساوي؟ لا بلا بيتاغور. دونك غتمشي غتلقى كوسينوس تيتا شنو كيساوي؟ كوسينوس تيتا شنو كيساوي المحاذي اللي هو ا، المحاذي اللي هو ا على ار اللي هو الواتر. ار هو الواتر، هو الديستانس انتر ليليمون دو لونغور و لو بوين فين باغي نكالكولو لو شون. دونك دابا شنو بقى ليا غير نعوض. دونك ايبسيلون 0 سور 4 بي اي مضروبه في دي ايكغيك كتساوي ا دي تيتا سور كوسينوس تيتا او كاري. من هاد ليكسبرسيون هادي كوسينوس تيتا كنخليها كوسينوس تيتا باسكو باغي تيتا سور ار او كاري. دونك ار شنو كتساوي ا سور كوسينوس تيتا. ار او كاري كتساوي ا او كاري سور كوسينوس تيتا او كاري. دونك ار او كاري كتساوي ا او كاري سور كوسينوس تيتا او كاري. دونك غنسامبليفيو هاد ليكسبرسيون هادي. دونك غتبقى لنا دي دو بي كيساوي إبسيلون 0 إي سور 4 بي مضروبة في كوسينوس تيتا سور أ فوا دي تيتا. دونك هذا هو لو شون ماغنيتيك créé par cet élément de longueur. Donc la question de l'exercice هو calculer le champ magnétique créé par le fil كامل. دونك شنو بقى لي انتغري مناش. دونك بالنسبة لتيتا عندنا اون فيل انفيني. دونك تيتا غتكون من ناقص بي سور 2 ل بي سور 2 باسكو لو فيل اي انفيني. دونك تيتا غتكون من بي سور 2 ناقص بي سور 2 ل بي سور 2. Donc mu 0 i sur 4p. Donc d'abord le champ magnétique créé par le fil kamel le point A. Donc intégrer les constants mu 0 i sur 4p, l'intégrale moins p sur 2 le plus p sur 2 cosinus θ sur a dθ. Donc très simple l'intégrale. يعني في خدمنا بال غادي تخرج لنا الانتجرال un petit peu compliqué. Donc عليها خدمنا بثيتا باسكو الانتجرال يخدم لي يخرج لنا simple. Donc mu 0 i sur 4p. donc نخرج a association constant نخرجها مضروبة. donc الدالة الأصلية ديال كوسينوس ثيتا ولا فونكسيون الدالة الأصلية ديال كوسينوس ثيتا شنو هي سينوس ثيتا. دونك من موان بي سور 2 بي سور 2. دونك اللي درنا هاد اللي حسبنا هادي غتعطينا 2. دونك سينوس ديال بي سور 2 ناقص سينوس ديال ناقص بي سور 2 اللي هو 2. دونك هاد 2 غتمشي مع 4 غتبقى لنا ميو 0 اي 2 بي ا. دونك هاد ليكسبرسيون هادي سي تري امبورطون. دونك شنو تقول لنا هاد ليكسبرسيون؟ كتقول لنا ان لو شون مانيتيك كريي بار لو فيل ديبون دو كوا؟ ديبون دو اي. كل ما كانت اي كبيرة كل ما كان يكون عندي لو شون كبير كريي بار لو فيل في هاد لو بوان هادي. ديبون اوسي دو ا. يعني كل ما تزادت ا كل ما لو شون مانيتيك كينقص باسكو ا جات في المقام جات في البسط جات في المقام. دونك كل ما كانت اي كبيرة كل ما بي كانت كبيرة. كل ما كانت ا كبيرة
يعني لا ديستانس اشنا هي لا ديستانس فين باغي نكالكولي لو شون مانيتيك. كل ما بعدنا من الفيل بطبيعه الحال لو شون مانيتيك ينقص. دونك هادشي اللي كتقول لي كل ما بعدت من الفيل لو شون مانيتيك ينقص. وشكرا.